السلام عليكم ورحمة الله. تعرفون شنو الفرق بين ال test plug وال cup tester؟ اكو هواي فروقات، وان شاء الله راح اشرحها بفيديوهات راح تنزل على القناة، انتظروني ان شاء الله.